أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تخطي نمبر 10 إخفاء تنوين ساكن का قاعدة तख्ती नंबर 10 के हिज्जे أنت أنت مو أنت منذي أنت منذر أنت منذر كراما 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 كاتبين كراما كاتبين كراما كاتبين كنت كنت ترى كنت ترابا كنت ترابا يتيما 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 فآوى من دخله أنثى من شيء نارا ذات فلن تجد يوم ينفخ من طغى عن ضيف من ثقلت أنزلنا ينظرون من سجيل